بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم بكل اسم هو له في هذه الساعة المباركة وفي هذا المكان الطيب المبارك، وبعد هذه الفريضة العظيمة إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة. أسأل الله أن يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. حديثي معكم في هذه الدقائق عن سورة الانشراح. ألم نشرح لك صدرك. طبعا هذه السورة سبق وأن تكلمنا عن سورة الضحى وكيف عدد الله نعمه على نبيه، وهذه السورة تعتبر تكملة للنعم التي من الله بها على نبينا محمد. أولها انشراح الصدر. ألم نشرح هنا بمعنى أي قد شرحنا لك صدرك، سواء للإسلام أو في حمل الرسالة أو في تحمل أذى الأعداء. لأن النبي صلى الله عليه وسلم لما قام يدعو الناس سيواجه عدوات كثيرة جدا، سيواجه عدوات كثيرة، لا من الكفار ولا من اليهود ولا من المنافقين ولا من ضعاف الناس. فالله شرح صدره حتى يتحمل، لأنه سيواجه ناس كثير، عدوات كثيرة. ولذلك من أعظم النعم إن الله شرح صدره عليه الصلاة والسلام. ولهذا شوفوا موسى عليه السلام لما قال الله سبحانه وتعالى في سورة طه: اذهب إلى فرعون إنه طغى قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. أي إنسان مقبل على أي أمر صعب دائما يقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واكفني كل شيء. ستواجه أشياء كثيرة، حتى سبحان الله أيها الكرام الآن هو موسى عليه السلام لما قال الدعاء هذا العظيم طلب من الله أن الله يشرح صدره ويسر أمره، سيواجه رجل من أعتى الناس، من أعتى أهل الأرض، هو الذي قال أنا ربكم الأعلى. وحتى الإنسان إذا قدر له يوم من الأيام إنه يعني يدخل في صلح بين ناس، تجد بعض الأشخاص صعب جدا، قال والله أن فلان والله يعين عليه بس. ومن هنا أيها الكرام الله سبحانه وتعالى بين لرسوله وأنه امتن عليه بانشراح الصدر، لأنها نعمة عظيمة. والأمر الثاني ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك. وضع الوزر هنا هو مغفرة ما تقدم من ذنبه وما تأخر، لا اللي قبل الإسلام البعثة ولا الذي بعد البعثة. غفر الله له جميع ما تقدم من ذنبه وما تأخر. العجيب إلا مع أن الله قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر كان يستغفر في المجلس الواحد 70 مرة، وكان يعد له في المجلس أستغفر الله وأتوب رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم 100 مرة. يستغفر كثير. والاستغفار لنا وقفة معه مهمة جدا. أولا يا أخوان، الذنوب هي سبب كل شر، كل بلاء وكل فتنة، كل ضيق سببها الذنوب. الأمراض حتى الإنسان المرض قد يمرض بسبب الذنب. يعني كنت أسمع واحد يعني يدعو يقول اللهم إني أسألك أن تذهب عني كل عين سببها أو كل مرض سببه الظلم. يعني الإنسان قد يظلم ويدعي عليك أحد فتمرض بسبب هذه الدعوة، لأن الظلم هذا
قد يتسبب لك في مرض، يسبب لك في حوادث، في مشاكل، في أشياء. أحيانا الإنسان يعني يظلم وينسى، ولكن المظلوم ما ينسى. ولذلك سبب ضيق الرزق قد يكون بسبب الرزق الذنوب. قال إن العبد لا يحرم الرزق بالذنب يصيبه، يحرم الرحمة، يحرم الخير، يحرم البركة بسبب الذنوب. ولذلك كان الرسول صلى الله عليه وسلم في المجلس الواحد يعد له 70 مرة أستغفر الله. قال إنه لا يغان على قلبي، الغين هو غطاء خفيف على القلب بسبب عدم الذكر. فتصور أن يكون هناك ذنوب، ومن هنا الاستغفار هذا مهم جدا. شوفوا الآن نسلم من الصلاة أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. ليش تستغفر؟ من إما خلل في الصلاة أو نقص في التقوى أو في عدم أدائها بالوجه الصحيح، تستغفر تطلب من الله يغفر لك. تقوم الليل، وإن تقوم الليل والإنسان بعد ما ينتهي والمستغفرين بالأسحار يختمون صلاتهم وعبادتهم بكثرة الاستغفار، مدحهم الله بذلك. في الحج قال ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله. إذن الاستغفار هذا مهم جدا. وحتى لو كان إنسان طائع، حتى لو كان في خير، حتى لو كان يؤدي الخير، وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. قال وإن التوبة والاستغفار المؤمن الطائع بحاجة إليها حتى أكثر من العاصي، لأنك محتاج أن الله يرحمك، أن الله يثبتك، أن الله يوفقك. أحيانا في الصدر هموم وغموم، تحس بضيق في صدرك أنت، فعليك بكثرة الاستغفار. ولذلك أيها الكرام هناك كلام كثير حول فوائد الاستغفار وأهميته. شوفوا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، ومع ذلك ما في مجلس يجلس إلا ويستغفر فيه 70 مرة على أقل تقدير. ولهذا ورد في الحديث طوبى لمن وجد في صحيفته استغفار كثير. ألم نشرح لك صدرك الذي أنقض ظهرك، أثقل ظهرك، لأن الذنوب هذه تثقل كاهل المؤمن. فالمؤمن يحس بثقل الذنوب في الدنيا، وأما الكافر ما يحس بثقلها إلا يوم القيامة، ويحملون أوزارهم كاملة يوم القيامة على ظهورهم، يحملون أوزارهم على ظهورهم كاملة يوم القيامة. فهنا المؤمن كل ما يذنب يحس بالضيق، وكل ما يكون عنده في خير يحس بثقل الذنوب. ولهذا تجد يفزع للاستغفار الذي أنقض ظهرك. فالمؤمن يحس بثقل الذنوب، والكافر ما يحس بها إلا بعد الموت. أسأل الله يرحمنا. ووضعنا عنك وزرك أي ذنوبك الذي أنقض ظهرك. بعد ذلك ورفعنا لك ذكرك. ما يذكر الله إلا ويذكر معه رسوله، لابد ما يذكر الله إلا ويذكر معه رسوله، في الصلاة، في الأذان، في كل شيء، حتى في الفاتحة أي خير تقول بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام، رفع الله ذكره. ما يذكر الله إلا ويذكر معه رسوله. شوفك حتى في التحيات أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، تختم لابد رفع الله ذكره. بل إن ذكره مرفوع حتى قبل ولادته، قبل الولادة منوه عليه. في الأنبياء ما في أمة إلا وذكر لها هذا النبي العظيم، مرفوع ذكره قبل ولادته وقبل بعثته عليه الصلاة والسلام. حتى وجد في الصحيفة في ألواح موسى يعني أكثر من 30 خصلة في وصف هذه الأمة. وستأتي أمة أناجيلهم في صدورهم، وستأتي أمة يأكلون الصدقة، وستأتي
ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، في صفات هذه الأمة العظيمة. فموسى لما قرأ بالفضائل هذه الأمة قال في آخرها: اللهم اجعلني من أمة محمد. شفتوا كيف مرفوع ذكر حتى بالأمم السابقة. ورفعنا لك ذكرك، مرفوع ذكره في الدنيا، مرفوع ذكره في الآخرة. ورفع الله سبحانه وتعالى ذكره قبل بعثته قبل ولادته، فرفع الله شأنه في الدنيا وفي الآخرة، وهذا لعظم منزلته عند الله، وهو سيد الأولين والآخرين. ولذلك أين نحن يا جماعة؟ والله إنك لما تقرأ في سورة القلم، وإن شاء الله يوم من الأيام نتكلم عنها، سورة القلم: وإنك لعلى خلق إيش عظيم. تدرش أين نحن من خلق الرسول؟ ما كان ينتقم لنفسه أبدا، ما ينتقم. لما جاء الأعرابي ومسكه بهذا كذا بإزاره وكذا وشده، ما غضب عليه، ما زاده إلا حلم. ولذلك كان عليه الصلاة والسلام يعني وصفه الله بأنه على خلق عظيم، بأنه على خلق عظيم. لكن كان إذا انتهكت محارم الله يغضب عليه الصلاة والسلام، كان إذا انتهكت محارم الله يغضب. فأين نحن من خلقه؟ بعد ذلك أيها الكرام قال: ونيسرك لليسرى. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا. وهذا عام في حق الأمة، إن بعد كل ضيق فرج، وبعد كل عسر يسر، وبعد كل أمر مغلق فتح. ما يستمر هذا الأمر للأمة على مر التاريخ، ما تضيق إلا ويجعل الله لها فرجا بعد حين، وبعد العسر يسر. ولذلك هذا حق يعني ترى داخل في كل شيء. إن الله سيجعل بعد المرض صحة، بعد الفقر غنى، بعد يعني الهموم سعة، بعد الضيق الله سبحانه وتعالى يوسع عليك. لابد في جميع الأمور، في جميع الأمور، حتى بعد الهزيمة نصر، حتى بعد كل شيء. هذه فإن مع العسر يسرا. آخر شيء ونقف عنده: فإذا فرغت فانصب. هذا عام أيضا، عام في حق الأمة، إنك إذا فرغت من عمل الدنيا إنك تنصب تتوجه إلى عمل الآخرة. إذا انتهيت أيضا من عمل خير تنتقل إلى عمل خير آخر. انتهيت من الصلاة تنتقل للدعاء، انتهيت من الدعاء تقرأ القرآن. ما في إذا فرغت فانصب توجه. يقول العلماء إن الإنسان إذا يعني تفرغ لعبادة الله، هذا واحد، واشتغل بطاعة الله وتوجه بقلبه إلى الله وحده وتعلق به، جاءت الكرامات هذه الأربعة كلها سابقة. الله يشرح صدره، أي إنسان يتفرغ للعبادة ويشتغل بطاعة الله ويتعلق قلبه بالله ويجرد التوحيد، فإن الله يشرح له صدره، وإن الله يضع له وزره، وإن الله سبحانه وتعالى يرفع له ذكره، وإن الله يجعل له بعد العسر يسر. شفتوك هذه كلها أنت. حتى كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا حزب أمر يتوجه للصلاة يصلي. حتى قال ابن عباس لما في الحديث إن الرسول صلى صلاة طويلة، قالوا: يا رسول الله صلاتك طويلة. قال: هذه صلاة رغب ورهب. رغب رهب. تدرون إن يعني الآن في المسجد اللي يسمونه الآن في المدينة مسجد الغمامة أو الفتح، شيء في مكان في المدينة أنا أذكره. على كل حال الرسول سجد فيه، لما صلى فيه سجد حتى قال الراوي: والله إنا ظننا إنه مات من طول سجوده. قال: خلاص. فلما رفع قالوا: يا رسول الله والله إنا
أشفقنا عليك وظننا يعني أنها حصل. قال هذه صلاة رغب ورهب، دعوت الله لأمتي ثلاث فأعطاني 2 ومنعني 1، إنما يسلط عليهم عدو من غيرهم، وأنهم ما يصابون بمجاعة عامة تهلكهم كلهم، وفوق هذا كله وإنما يسلط بعضهم على إيش؟ على بعض. ليش اللي منعه؟ الثالثة هذه. شوفوا كيف الآن التحريش بيننا يا جماعة. يصلون، قال إن الشيطان قد يئس أن يعبد المصلون في جزيرة العرب، ولكن رضي بليش؟ تحريش بينهم، حرش بينهم. وعاد الآن الوقت هذا يا جماعة الناس دخلوا في البلاء هذا بشكل عجيب. والله إني أذكر واحد يعني كان يعني أنا أقول لكم كيف المشاكل تحصل. قال لا تكثر في الكلام، ترى والله أنها تجر المشاكل الشعرة. تعرفون الشعرة؟ يعني الشعرة بسيطة كذا، يعني أدنى ما جابش المشكلة، يعني تحركها تجرها ليش؟ تجرها الشعرة. يعني ترى ممكن في أي لحظة تجيب لك مشكلة، وأدنى وأتفه الأسباب. قال لا تكثر في الكلام، ترى تجرها الشعرة. يعني ترى والله يجيب مشكلة في أي لحظة ولأتفه الأسباب. تحريش بينهم. ما سلم عليه، والله إني لقيته هناك إنه كان يحاول إنه ما يطالع فيه، وأسلمت عليه ما رد عليه السلام. من هذا الكلام؟ يعني أمور إيش؟ ما تستاهل. والله الأولين الله يرحمهم كانوا يتنازعون في أول النهار ويسلمون على بعض بعد العصر. قد صلحوا سلام. والآن والله يجي هو عنده مشكلة ما يرد، الآن يقطعك 2 و3 و4 لأتفه الأسباب. ولذلك شوفوا في صلاة النبي صلى الله عليه وسلم رغب ورهب. إذا حصلت لنا هذه، إذا تفرغ الإنسان لعبادة الله وأكثر من طاعة الله وجرد توحيده ورغبته ورهبته لله، حصلت له الكرامات ال4 اللي في أول هذه السورة، من الإنشراح، من وضع الوزر، من رفعة الذكر، من تيسير الأمور. في أعظم من هذه الكرامات؟ والله يا جماعة إن في واحد من الكفار جاء إلى أحد الأخوة في أحد المراكز الإسلامية في بلاد الكفار، قال عندكم سورة أو شيء من القرآن، أنا صدري ضيق. فجاء الأخ هذا وقال اقرأ ألم نشرح لك إيش؟ صدرك. رددها، ألم نشرح لك صدرك. شوف موسى، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. شرح الصدر نعمة لا يعلمها إلا الله. والله حتى لو أنت فقير ما عندك شيء، جعل الله صدرك. يقول لك ابن تيمية عليه رحمة الله، يقول كان في ضيق وفي الرذيك، لكن مجرد ما تقرب منه تحس إنه من أشرح الناس صدرا. مجرد ما تشوفه تحس بكذا إن الله سبحانه وتعالى يشرح، أنه إنسان عايش في راحة وفي طمأنينة. لأن الإيمان هذا هو يا جماعة السعادة. السعادة هي في المال، ما هي في الدنيا. والله أسأل الله أن ينور قلوبنا بالإيمان. اللهم نور قلوبنا بالإيمان. اللهم اشرح صدورنا بالإسلام. اللهم نور قلوبنا بالإيمان واشرح صدورنا بالإسلام. اللهم اهدنا سواء السبيل. اللهم أخرجنا من الظلمات إلى النور. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، نسألك بلا إله إلا الله تفتح لنا بها كل مغلق من أمرنا. نسألك بلا إله إلا الله تكفينا بها كل شر وكل بلاء وكل فتنة. نسألك بلا إله إلا الله تفتح لنا بها كل خير، وتيسر لنا بها كل أمر، وتيسر لنا بها كل خير أينما اتجهنا. نسألك بلا إله إلا الله تنزع من قلوبنا كل ضيق وكل هم وكل غم وكل وساوس يا رب العالمين. ثبتنا على الحق حتى نلقاك غير خزايا ولا ندامة ولا مفتونين ولا ضالين ولا مضلين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.